السلام عليكم، شلونكم بنات؟ نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. اليوم راح نسوي كيكة الليمون. هاي عندنا هنا خيط بيضات، بنات هسه نخلطهم. هنا بنات نخلي كوب شكر، طبعا نستخدم كوب ونص بس نضيف تدريجيا. بنات لازم تحطون باتجاه واحد. وهنا نضيف بشر مال ليمونة واحدة ونخلط. هنا بنات نخلي مقدار خاشوقة مال كوب فانيلا. وهنا بنات نضيف مقدار هذا القلاص، هذا او الكوب، 3 كوب طحين، هذا القياس. انا مخليتني هنا بهذا الماء، هذا الطحين، هذا الفاخر الكويتي، ونضيف بالتدريج. بنات هنا خلينا خاشوقة مال كوب فانيلا ونخلط. وهنا نضيف ظرفين بيكنج باودر على عصير ليمونة واحدة نفسيتها برشناها. ونخلطه. شفتوا شلون يتفاعل؟ نعوفه شوي خليه يتفاعل. وهنا نضيف قلاص الا ربع مي للخليط السائل. وهنا الزيت
نص كوب نخلي. وهنا نضيف خليط الليمون البيكنج باودر. ونخلط. بنات هنا دهنا القالب بالراشة. لا بنات نصب الكيكة بالقالب. بسم الله الرحمن الرحيم. خليها فرن غازي على 180 نعلق بس الجو تقريبا نص ساعة شوية أكثر وتستوي إن شاء الله. بنات افضل تخلون قشر الليمون مال ليمونتين، مقدار ليمونتين على مود يبين الطعم اكثر. واذا ما تخلونها مزينها بشي، مثلا هسه هنا انا زينتها بصلصة اللوتست مسويت لكم اياها بالمقطع الجاي راح انشرها. اذا ما تزينونها باي شيء تخلوا لها تضيفوا لها شكر اكثر. احنا مكان ما خلينا يعني قلاصه ونص سوون قلاصين. اذا تردوها كيكه مال شاي عاديه بلا تزيين يعني ولا كريمه. انا هنا قللت الشكر لان حسبت حساب الصلصه مال اللوتس هي بيها حاليه، هي ما يحتاج لها. وهنا بنات قصينا هاي الكيكه، شوفوها شلون عاليه ومنفوشه وداخلها ابيض.